سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان احوالكم تكون على خير وبخير. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. في الفيديو ديال اليوم ان شاء الله جيت غير نتحدث لكم على بعض المنتوجات اللي شريتها ونعطيكم الراي ديالي فيها. دونك كاينين شي حوايج اللي ديجا كنت دوزتهم في واحد الفيديو الاول، ولكن بوركو با غادي نهضر على كل شيء. دونك اول حاجه غادي نبدا بها فهي هاد لو باندوج. دونك ديجا هضرت لكم عليه في الفيديو واحد الفيديو قديم. دونك هذا باغمي لي باندوج اللي كيعجبوني بزاف، وكما تشوفوا فهو من ايف روشي. دونك كاينين دي برودوي نتاع ايف روشي اللي زوينين، وكاينين حوايج اخرين خايبين. دونك هذا باغمي لي برودوي اللي عندهم زوينين. كاين ايضا هذا البرودوي نتاع ايف روشي اللي هو لو جيل نيتوايون. دونك هذا كنت ديجا دويت عليه، فهو باغمي لي ميور جيل نيتوايون اللي ديجا استعملت. كاين هاد لو دودورون تاع بالايا. دونك هو فريمون واحد دودورون لي زوين، ما تيخليش البيوض ديال في الحوايج الا درتيه. والثمن ديالو كنت خديته، كان جاب شويه واحد البنت ب 40 درهم، 40 ولا 40 درهم فوالا. دونك زوين و فريمون من الحاجه اللي كنبغيو تكون في لي دودورون هي ما يخليوش لينا لي طراس في حوايج، وتاريحته زوينه بزاف. بالنسبه هاد لو برودوي هذا فهو بروم ديال لو كور، ولا نقدر نسميوه ايضا سبراي. دونك فريمون فيه واحد الريحه زوينه بزاف. عرفتي راه سورتو لا انا ما كنديروش بزاف لو كور، دونك بعض المرات كنرشهم لهم على حوايجي. دونك فريمون اللي شم هاد الريحه هادي فكتحمقوا بزاف. كنت خديته ب 150 درهم، ولكن فريمون يستحق. دابا تقريبا انا طالعه في عام ونص هو عندي. ريحته غزاله بزاف والله، فيه واحد الريحه زوينه بزاف. دونك هذا جابانيز شيري بلوسوم. دونك فريمون يستحق انني نشكره، حيت فريمون برودوي لي زوين بزاف. دونك كاين غنهضر اوسي على لي بارفان. دونك هذا البارفان هذا كان جاني كادو من عند صاحبتي. دونك زارا ريد فانيلا، ريحتها غزاله بزاف، فريمون بارفان زوين، تتبقى ريحتها ماشي دوك الروايح تيكونوا قاصحين بزاف. دونك اون فوا ترشها كتبرد كتولي ريحتها فريمون غزاله. كان ديجا جاني حتى وحده اخرى بحالها في ديال زارانيت. دونك زارا بلاك عنبر. دونك حتى هذه البارفان ديالها زوين بزاف، غير هي تجيني شويه حامضه ما عرفتش كيفاش نوصف لكم هاد الريحه هذه، مي فريمون تجي بحال شويه حامضه. دونك حتى هي كان جاتني كادو من عند خويا. دونك هاد لي دو بارفان كنت وصلت بهم فقط كوم كادو. كاين اوسي هاد لو لي ريباراتور. دونك كي يدغاتي لو كور. دونك كنت هو ديجا هضرت لكم عليه من ايف روشي. دونك حتى هو فريمون برودوي لي زوين. دونك جربته، بديت كنجربو، فكي يضغطني مزيان. كاين ايضا عندي الزيت ديال الجليسيرين. دونك هاد الويل دو جليسيرين كنستعملو مره في بعض الوصفات اللي كنديروها للعنايه بالبشره وهذه. دونك شي مره الا جات الفرصه فغادي نتحدث لكم على الفوائد ديالو. كاين اوسي هاد لو كريم هيدراتونط اللي هضرت لكم ديجا عليها. دونك فبعد قلت لكم غادي نجربها وغادي نشوف واش زوينه ولا لا. ففريمون من نهار شريتها لدابا جربتها، كريم لي زوينه بزاف، تتيدغاتي لو كور وتعطي واحد ليكلا لي زوين للوجه ديالنا. وحبوبات الجماهير هي هذه. دونك ما عرفت كيفاش بغيت نسميها. المهم هي سيت اون كريم اللي كدار في لي زيسيل. دونك كنديروها تتحيد لينا العرق وداكشي. فريمون ريحتها غزاله بزاف، وتتبقى فريمون مده طويله. راه فريمون شريتها وعاود شريتها وعاود شريتها وعاود شريتها، زوينه بزاف. وكتباع جو بونس دايره شي 18 درهم عند صحاب الهري وداكشي. بيان سور صحاب المكياج كتلقايها بديك 25 درهم هكاك. من بين الحوايج اللي خاصهم يكونوا عند اي بنت بيان سور فهو الماء ورد. دونك حتى هذا درته مع المجموعه. كاين اوسي هاد لو ليساج اللي كنت ديجا هضرت لكم عليه. دونك حتى هو بارمي لي برودوي اللي مفضلين عندي بزاف.
حاجه اخرى اللي هي عندي مع الحوايج اللي مهمين ضروري يكون عندي فهي الزيت ديال جوز الهند. فكما كتشوف كما الا لاحظتوا الفيديوهات القدامين فانا كنستعملو بزاف سورتو في المقشر ديال الوجه، بعض المرات في المقشر ديال الفم، ولا تحت لي فرصه فغادي نصاوب لكم واحد البوم ليفر بالزيت ديال جوز الهند. فريمون تيرطب مزيان وما نقدرش نستغنى عليه. وسي كاين فازلين، دونك من بين الحوايج اللي خاصها تكون عندنا حتى هي. ديرنييرمون شريت هاد الجيل ديال الصبار، دونك جيل ديال لالوي فيرا. فهو كيدار مع بليزيور ماسك للوجه، ولا نقدروا نديروه نستعملوه هكاك مباشره. دونك حتى هو مع المجموعه. كاين ايضا هاد لاغجيل فيرت، دونك هو بارمي راه كنت درت لكم به اخر مره واحد لو ماسك كنت كنديرو بزاف مع المورد وكنديرو في وجهي، سورتو اللي حسيت بالوجه ديالي ولا دهني بزاف. دونك زوين حتى هو. كاين عاوتاني هاد لو جيل نيتوايون ديال لو فيزاج، شوفوا كي ولا حالته. هذا راه تقريبا عنده طالعه في عام. دونك هاد لو برودوي هذا كنت خديته من البارا فارماسي، جو بونس شي 80 درهم هكاك. زوين، وصراحه ما بقيتش نستعملو حيت رومبلاسيتو بهاد لو جيل هذا. دونك حتى هذا زوين، مي صافي منين جا هذا عجبت حيت هذا ريحته زوينه. دونك هاد الجيل نيتوايون تاع ايف روشي فيه واحد الريحه غزاله بزاف. هذا مع ديال لالوي فيرا واخا هكاك ما كتعجبنيش ريحته بزاف، داكشي علاش ما كملتوش. ما هو ليفي ديالو زوين، ولكن غير على وديت الريحه داكشي علاش ما كملتوش. كاين اوسي بالنسبه للي بارفان فعندي اوسي هاد البارفان ديال ايفيدونس. اش بغيت نقول لكم، بارمي شوف راه حالتها حتى هي كانت جاتني كادو. دونك بارمي لي ميور بارفان عندي، بيان سور كنخليوها غير المناسبات الا كان شي بلا شي عرس شي حضور شي حاجه، دونك هي فين كنديرها. ما بالنسبه لليامات العاديه فكنستعمل لي بارفان الاخرين. دونك نكمل لكم بالنسبه لليكرون اللي كنستعمل انا. دونك عندي ليكرون ديال لا روش بوزي. صراحه الخطا اللي درت هو انني خديت هاد ليكرون هذا اللي كيكون تانتي. فانا كننصحكم انكم تاخذوا ليكرون العادي اللي ما عنده حتى شي ماشي تانتي. دونك هذاك زوين، وما جينيرالمون لي زيكرون ديال روش بوزي زوينين، ولكن كي قلت لكم الخطا اللي درت انا هو انني خديت تانتي. بعض المرات انا كنبغي وجهي يبقى في لا كولور ديالو، زعما ما يكونش داك لي فين تاع تانتي. دونك هذا هو هذه هي لا مارك اللي عندي على هاد ليكرون. كاين اوسي بارمي لي كريم هيدراتونط اللي كنت كندير شحال هادي، فهو هاد لو كريم هذا نتاع سيتافيل. دونك فهو بالنسبه كي تستعمل البشره الجافه والحساسه هو كريم زوين، ولكن واخا هكاك ريحته شويه تديرونجيني، داكشي باش ما كنديروش بزاف، ولكن لي ديالو زوين. بالنسبه لي بارفان كاينه هاد البارفان ديال ليتل لاك دريس. دونك هاد البارفان هذا حتى هو هذا كنستعملو بزاف في الشتوى حيت ريحته مجهده بزاف وتتجيك ريحه اللي فريمون قاصحه. بالنسبه للجوفه فانا كنحيدو مره بهاد الكريم هذا فاش ما كيكونش عندي الوقت انني نمشي نحيدو بالخيط ولا ندير لاسيغ. دونك كنحيدو دغيا بهذا. انا كي هما الناس تيقولوا عليه بلي لا تيزرق ولا هادي. دونك انا صافي لونطون وانا تنديرو، ما عمرو دار ليا شي حاجه في الجوفه ديالي، يعني ديما عادي البشره ديالي باقا كما هي، ما زرقت ليا ما حتى شي حاجه. والبوال راه تينوض بالوتيره الطبيعيه ديالو، زعما ماشي تيكثر من البوال ولا شي حاجه. كاين هاد البرودوي اللي توريتكم ديرنييرمون فهو زيت شجره الشاي. دونك هاد البرودوي كنستعملو بزاف مع الزيوت اللي كندير لشعري ولا المقشرات اللي كندير لوجهي، لي ماسكوسي اللي كندير لوجهي. كما كتعرفوا فزيت شجره الشاي فهو زيت معقم. دونك تسالى ليا الاول وعاود خديته مره اخرى. دونك هذا برودوي اللي زوين واللي خاصو فريمون يكون عندكم. والكود كار هي هاد الماسكارا هادي. دونك الماسكارا الزوينه اللي تعجبني بزاف هي هاد اي لاف اكستريم. دونك ماسكارا اللي زوينه بزاف وتعطي واحد الفوليوم اللي زوين.
دونك البنات فبالنسبه للميك اب انا ما تنستعملوش بزاف كيف ما عنديش دي برودوي لي كثارين. دونك عندي هاد الفون دو تان ديال الماك كيف ما تشوفوا راه قرب يسالي. واخا تنديرو مره مي بون هو الكونتيتي ديالو ماشي كثيره زعما كاين ما كيدوزش بزاف. وزوين ما صراحه هو نورمالمون ما خاصكيش بالنسبه للميك اب ما خصوش يدوز واحد المده كبيره اللي في وجهك. دونك ما عنده فاش ياديك. انا هذا كنت نديرو يعني جوج سوايع حتى 3 سوايع صافي ومن بعد تنغسل وجهي. دونك ما عمرو اثر عليا ما عمرو خلى ليا الحبوب ولا دار لي شي حاجه خايبه لوجهي. كاينه اوسي هاد لابواط اللي فيها ديال ايات بالكم هنا ديال نيكد. دونك فيها في الفوق الفراجو دونك دو واحد هاد لي دو كولور غوز غامق والغوز مفتوح. كاينه اوسي لا بودر كاين هاد الفاغا بوبيير هاد لي كولور ديال الفاغا بوبيير. كاين اوسي هذا ديال الكونتورينغ فوالا. كاين هاد ليبونج هادي وهاد البانسو هذا ديال الفاغا بوبيير. كنستعمل اوسي هاد لونتي سيرن دونك كنوريكم سميت لا مارك. دونك هو زويون صراحه. دونك هاهو ديال شانيل. دونك هاد لونتي سيرن زوين. وبالنسبه هذا جلوس نتاع كيلي دونك الحاجه اللي هو صراحه ما كنستعملوش بزاف. علاش؟ حيت لا كولور ديالو مفتوحه بزاف وتيجي هو واخا تيبان لكم بحال هكا ولكن تيجي غوز من تديريه فمك تيجي فريمون مفتوح بزاف. دونك فوالا البنات نتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون يعجبكم. فانا حبيت فقط انني نشارك معكم بعض المنتوجات اللي عندي وعطيتكم الراي ديالي فيها على حسب التجربه ديالي. فوالا دونك خليت لكم الراحه ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.